peut pas tout vulgariser. Certes, la démocratie veut dire et signifie qu'il faut mettre le maximum de monde dans le cou et dans le bain. Il faut le faire. Et il est certain que plus on peut associer de personnes à la conception de la chose, mieux cela vaut, parce que personne ne peut prétendre avoir la science infuse. Mais également, il faudrait les associer au maximum dans l'exécution, et pour qu'ils exécutent intelligemment, il faut qu'ils aient compris le maximum. Or, les uns comprennent, d'autres ne veulent pas comprendre, et d'autres enfin ne peuvent pas comprendre. السلام عليكم اخواني المغاربه اخواتي المغاربه. كنتذكر انا كان في عمري 7 سنين، او الا بغيتو بالضبط كان في عمري 7 سنين و5 شهور، وكنت خرجت مع الام ديالي، مع الوالده الله يذكرها بخير. كان في ديك الوقيته ملي كانت عندي 7 سنين، كان في ديك الوقيته الامهات ديالنا كيستغلوا المناسبات الوطنيه، يعني الاعياد الوطنيه، العطل الوطنيه والمناسبات الدينيه، العطل الدينيه، باش انهم كيخرجوا للنواحي وكيستمتعوا شويه بجمال الطبيعه، وكتتاح لهم فرصه انهم يشوفوا بعضياتهم، لان الاكثريه منهم من الامهات ديالنا في ديك الوقت كانوا من ناس منحدرين من الباديه، وهذوك الناس كانت عندهم موسوعه ديال في العقل ديالهم، يعني انهم اللي تيخرجوا كيشوفوا بعضياتهم وكيتكلموا على الحياه اليوميه اللي تيعيشوها. ولكن كل وحده في هاد الناس، هاد العيالات هادو، كانوا في واحد الوقيته قبل ما يجمعوا الحويجات ديالهم ويرجعوا للمحلات ديالهم ما بين الاسر ديالهم، كانوا ربي ميسر، كانوا كيلقاو نباتات يمكن تستهلكها، مثلا بحال ما دابا هاد النباتات هادي ما يمكنش تتكلم عليها، بحال القرنينه. شكون اللي كيعرف اشنا هي القرنينه؟ شكون اللي كيعرف اشنا هي البقوله؟ شكون اللي كيعرف اشنا هو القوق؟ يعني نوع من القوق. وهاد الاشياء هادي كانت كتنبت طبيعه سيدي ربي بغاها هكذا. يعني الامهات ديالنا ملي كانوا تيخرجوا كان متنفس عندهم، وكان بالنسبه لنا حنا الاطفال ديالهم في ديك الوقيته كان حتى بالنسبه لنا حنا متنفس. كنخص نخرجوا من داك الجو الاسروي، من هادي كنستمتعوا باللقاءات ديال الامهات ديالنا مع الامهات الاخريات، وكانت كتاح لنا فرصه ان نتعرفوا مع الاطفال ديال الامهات الاخرى. هاد الوقيته ديال 7 سنين اللي كنتكلم معكم فيها، 7 سنين و5 شهور بالضبط، كانت قريبه من محل السكنه ديالنا، وحنا كنا كنسكنوا في حي القامره. يعني حي القامره في مدينه الرباط راه معروف، راه من بعد كونات وتجهزات، ويا ريت يا ريت يا ريت يا ريت. المهم هذيك ذاك المكان كان خالي، يعني راه بدائي يعني. والمكان هو فين كاينه اليوم المحطه الطرقيه للمسافرين بمدينه الرباط، قامره كيف قلت لكم القامره. وكان في الموقف في القدام ديال القامره كانت مساحه اخرى تبنات فيها من بعد لو ليسي، كيتسمى ثانويات عبد الكريم الخابي، اللي انا قريت فيها، اعوذ بالله من قلت انا، قراو فيها خوتي، قراو فيها مغاربه كثير. قبل ما تبنى الثانويه الارض ديالها كانت فيها القرنينه، الارض ديالها كانت فيها البقوله، الارض ديالها كانت فيها كان فيها داك القوق واشياء اخرى انا ما كنعرفهاش. ولكن الامهات ديالنا اللي كنحادروا من الباديه كانوا تيعرفوها، وكانوا كيستمتعوا من بعد انهم يتكلموا على اشيائهم الخاصه اسريه قبل ما يمشيو. كل واحده فيهم كانت عندها هاد ما نقولش لا ماني، ولكن هاد لابيتود، هاد العاده انها يستافد. وكنا كناكل البقوله اللي جبتها انا امي، والمراه الاخرى اللي تلاقات مع امي دات البقوله وكلات وطيبات مع وليداتها. ماشي هذا هو الموضوع هو ان هذاك المكان وانا في عمري 7 سنين و5 شهور اللي كنت فيه مع الام ديالي الله يذكرها بخير، كان قريب من اللي كيتسمى الان شارع الحسن الثاني. ربما في ديك الوقت كانت كتسمى لا ناسيونال ولا لا ناسيونال، ما عرفت. كان شارع واحد اللي من الرباط يؤدي لتمارا، صغيرات، للمحمديه، لطنجه، طنجه، للدار البيضاء، وانت غادي حتى لوجده، حتى لسيدي بن نور، حتى من بعد سيدي بن نور
اسفي حتى مسلم بن نور وزيد ليه من اسفي زيد ليه. ولكن واحد الوقيته هذاك النهار اللي خرجت مع الام ديالي فيه وكنذكروا بحال اللي راني كنتكلم معكم في واحد الوقيته وحنا جالسين. وإلا بغيتو تعرفوا هذاك اليوم بالضبط كيف قلت لكم انه كانوا هاد الامهات كيستغلوا الاعياد الدينيه والاعياد الوطنيه والعطل المدرسيه، يعني من بعد ما في الصباح كيوجدوا الاكل وفي منتصف النهار كيوكلوا العائله، انهم كانوا كيستمتعوا واحد الوقيته في الظهيره انهم يخرجوا ويستمتعوا بالوقت ديالهم. هذاك اليوم اخواني اخواتي المغاربه كان 10 يوليوز 1971، كانت عطله وطنيه، كانت مناسبه وطنيه، كان عيد وطني انفات ناسيونال كتسمى عيد الشباب. هذا عيد الشباب هذا في ديال 10 يوليوز 1971 كان انه كيتعاش في مثل كل سنه. هذيك السنه كان في قصر الصغيرات. في لحظه من اللحظات نشوف وانا جالس مع الام ديالي وشارع الحسن الثاني ديك لا ناسيونال 1 اللي كان قدامي في ديك الوقيته كانت طريق وحده، ما كاينش لوطوريت اللي كنعرفوها دابا او مثلا طريق اللي كيأدي وكيجيب. كنشوف ان كونفو قافله عسكريه بحال هادي اللي كنشوفو دابا في الصوره. على الذكر هاد القافله هادي جزائريه ماشي مغربيه. علاش حطيتها هنا كفون ديماج؟ لان في المخيله ديالي والصوره اللي تسجلات عندي في لا ميموار ديالي هي هاد. شفت ان قافله كتمر من هذاك الشارع ديال الحسن الثاني في ديك الوقيته. بيان سور اكيد هاد لي فيكول هاد الشاحنات وهاد المصفحات وهاد الاشياء اللي تنشوفوها في الصوره ماشي هي الجيش المغربي. ان الجيش المغربي عنده انواع اخرى، ولكن الصوره نفسها هي اللي بقات غالقه في الذهن ديالي. اني شفت في الاول شفت جيب، نوع ديال الجيب، ومن بعد مصفحات اخرى اكيد في الداخل ديالها كانت عامره بالجنود، ومن بعد هذيك المصفحات كانوا الشاحنات بحال هادو. طبعا انا ما وقفوش في الوقيته اللي انا كنتكلم عليها، كانوا غير غاديين. كانوا فين غاديين؟ كانوا غاديين لقصر الصغيرات. خوتي خواتاتي المغاربه، انا ما كانش في العلم ديالي ولا كان في العلم ديال الام ديالي ولا كان في العلم ديال الامهات اللي جاو يستمتعوا بديك اللحظه ديال داك الجو الاسري، لدرجه اني ملي شفتهم دازوا فرحت. ولو كان تحت لي الفرصه ولو كان قدرت ولو كانت عندي القدره والشجاعه كنت اني لو كان ما خفتش من الام ديالي انها ممكن اني ننزل ونبوس لهم رجليهم ونبوس لهم الموبيلات ديالهم والشاحنات ديالهم ونبوس لهم داك لو تخيي والله العظيم ونبوسهم ونقول لهم نتوما مفخره. ملي شفتكم وانا في هذا السن هذا حسيت براسي محمي. انا تنقول لكم هذا غير التفكير ديال الطفل البريء في ديك اللحظه. انا بطبيعه الحال ما نزلتش لعندهم وما تكلمتش. انا تنتكلم معكم دابا وفي عمري ما في عمري نتكلم معكم على ذكرى هذيك القافله اللي مرات من قدامي اثرت فيا بشكل ما يتصور حياتي. لما ماغي جامي حسيت بالفخر العزه، حسيت بان المغرب اكبر من اللي يمكن نتصوره وانا عندي 7 سنين و5 شهور. فما بالك لو كان يكون عندي 50 عام و54 عام كيف يكون المغرب ديالي. الشيء اللي كان واقع في الواقع والشيء اللي كيوقع في المخيله ديالي في هذيك اللحظه عندهم تعالى. اخواني اخواتي المغاربه، لان هاد الناس هادو اللي كانوا غاديين قدامي ما كانوش كيف بالبراءه ديال الطفل شفتهم. هادو مشاو لعند الرمز ديال الدوله 1200 ولا 1300 ولا 1000 ولا غير 100 انت كتفتخر بهم وهما في راسهم العجينه. وهما كانوا مدرسه على هرمهم، تعطاتهم كل الامكانيات، تعطاتهم كل الامتيازات، تعطاهم كل ما يمكن انهم يكونوا رمز للافتخار. مروا من قدامي وهما غاديين يخربوا الملك، غادي يخربوا البلاد ديالنا، المملكه ديالنا اللي الرمز ديالها هو الملك. ما فكروش فينا حنا، ما فكروش في الضيوف ديالو، ما فكروش في نفوسهم، فكروا في حاجه واحده المبتغى ديالهم. حسن ثاني يموت، ولي العهد يموت، الاسره العلويه تموت ويستوليو على الحكم. انس اش غينسوانا قدامهم؟ اعوذ بالله عاوتاني مره اخرى نقول تام وانا طفل 7 سنين. اش غنسوا قدام هاد الناس؟ اش غادي يفعلوا بيا وبامي وبالناس اللي كيخرجوا؟ هاد الامهات يخرجوا كيستمتعوا كيرجعوا فرحانين غير لانهم لقاو نباتات من عند سيدي ربي وفرحانين بها، لقاو شيء ياكلوه ومعزتهم لنفسهم ولوليداتهم والناس اللي خلفوهم والناس اللي كيحكموهم. ما كانش فيها مناقشه. كنا خوتي المغاربه خواتاتي المغاربه قدام وضع الا ما دخلش فيه سيدي ربي رحنا مشينا. ما غنتكلمش على اشنو وقع ملي مشاو للصخيرات ولا مخلوق وكيفاش ان سيدنا ربي نجاه وكيفاش انه سيدي ربي انتقم من هاد ما نتكلمش على الاشياء هاد، نخلي هادشي للناس اخرين. مرت الايام وماشي ايام وماشي شهور وماشي سنين، الله
طلعوا ليه للسما باء ديالهم. قالوا مع نفسهم هاد الانسان هذا ما لقيناش ليه حل فوق الارض، اكيد غنلقاو ليه حل في السما، وطلعوا ليه للسما. وما غنتكلمش على هاد القضيه هي عاوتاني، طلعوا ليه للسما وهو نزل الارض وهما مشاو اسفل سافلين. علاش كنتكلم في هذا الموضوع هذا؟ لان اليوم اللي كيحصل في المغرب ما غاديش نقول بانه كيشبه من هذيك الايام، لان هذيك الايام الناس اللي كانوا فيها كيف تنحكيو دابا دو طونطاسيف دو كود ديتا دو مور ما نشحوش. وكنذكر سيدنا هذا الانسان هذا الله يرحمه ويوسع عليه، كان ساج باغمي لي ساج، ما كانوش ناس وما عمرهم ما يكونوا بحالو. ملي كيسولوا هذا الانسان هذا حنا تنعرفوه كان هو تري ايلوكون يعني لابا، يسالوه الصحفيين على المغرب او حياته الشخصيه او كان دائما كيردد. عندي جوج عائلات، عائله كبيره وعائله صغيره. العائله الكبيره هي المغرب يعني الشعب المغربي يعني حنا، والعائله الصغيره هي وليدات بحال وليداتكم بحال وليداتنا، الله يخليهم ليكم الله يخليهم لينا والله يخلينا لبعضياتنا جميعا. كان هذا الانسان هذا ملي كيتكلموا عليه العرب كيفرق، وكان دائما كيتكلموا على السعوديه مره ودائما كيتكلم على السعوديه، تيقول لهم السعوديه بمرتبه الاخ الاكبر في الاسره. كلنا كنعرفوا شنو الاخ الاكبر يعني من بعد الوالدين تيكون هذاك الاخ الاكبر، ما نقولش هو المسؤول، كاين هو المحترم، هو الرمز الاخر. وكانوا كتعجبوني في هذا الانسان هذا، كان الله يرحمه ويوسع عليه في دوك الاستجوابات ديالو مع الصحافه، تكون محليه او تكون وطنيه او تكون اقليميه او تكون دوليه او تكون عالميه، عندهم مبدا. الناس اللي تيفهموا او الناس اللي كيحترموا نفسهم وتيحترموا الشخص اللي كيتكلموا معاه حسب لغته، يا اما ان الانسان اللي كيطرح عليه السؤال، الصحفي اللي كيطرح عليه السؤال، اما تيقول له جلاله الملك او صاحب الجلاله او ماجستي او سير، هذا باش كيبدا السؤال ديالو صح. يا ويلك تجي لعنده هذا الانسان هذا اللي كنتكلم عليه، يا ويلك تجي لعنده وتغفل وما تقولش ليه انت الاسم ديال الجريده او الصحيفه او القناه او ما عليناش كتنتمي عليه، قول شنو هي ومن بعد طرح سؤال. كان هذا الانسان هذا بدون مجهود كيخليك تعطي معلومات كثيره على نفسك قبل ما تطرح سؤال، وملي كطرح سؤالك يكون اصلا هو عارف من اي زاويه انت كتشوف الامور. حتى ان البعض والله العظيم وكانت كتعجبني بزاف المساله، حتى ان البعض قبل ولا لا والله لا عرفتي كانوا اون اكستاز، يقول لك غداب على غدال عندنا يعني انترفيو مع الملك اون فوالا ما تخونيش شيء. والله العظيم طريقته بسيطه عاديه سام، كانوا تيحطوا نفسهم في موقف حرج يولوا ريديكوليزي. ما عليناش هاد الاشياء كلها من ذكريات الماضي. كنتذكر حاجه اخرى وكنتذكر اشياء كثيره وما بغيتش نطول، ولكن بغيت غير نعطي ما في قلبي خواتاتي المغاربه، ما كيهمنيش حد. كان هذا الانسان كنتذكر ملي كان صدام او العراق دخل الكويت في 1990 كانت لافي يعني الليله اللي قبل هذيك لا كواليسيون الطاب ديالو علينا حنا المغاربه، وقال لنا هكذا. راني تكلمت مع صدام وقلت ليه يا اخي صدام كيتكلم بصدمه، كيتكلمش مابقاش كيسميه صدام يعني راك ضمتينا وضمتي كل العالم. كان كيتكلم بهذه الطريقه، كيقول لي ما تربطش الغزو ديال الكويت ديال الفلسطينيه لانك سوف تعبرها الى الابد. لان بديك الوقيته كان ملي دخل الكويت تيقول لهم اسرائيل خرج من فلسطين ولا راني ما خرجش من الكويت. حسن الثاني ديك الوقيته تيقول ليه هذه لافي تنقول لكم لافي ديال لاطاك ديال تحالف دولي اللي غادي يدمر العراق. الخطاب ديالو الموجه لينا حنا المغاربه قال ليه تيقول لنا حنا اشنو قال هو الصدام، وعن طارق عزيز اللي كان هو الوقيته قال طارق عزيز قال لي واش الله يخليك واش الملك المغرب ممكن باقي ليه الوقت باش يدير شي حاجه لانه مساعد انه يدير. جاوبوا طارق عزيز قال لي قضيه ما وقع فيها ميدان. وهنا كيعاود يتكلم في الخطاب ديالو حسن الثاني الله يرحمه تيقول لنا يتكلم عن الارواح التي سوف تزهق ناري، وبقات اطراف هذيك الكلمه ديال الارواح سوف تزهق وزهقات ارواح. وتكلم على لا بوزيسيون ديال المغرب، فتقول لهم اللي بغى يخرج ولكن ما تنساوش راه العسكر غادي يخرج، الشارات غادي يخرجوا، بغى يخرج يدافع بطريقه حضاريه، وراه كل من غادي ندافع بطريقه وحشيه غادي بهباتها. وبالفعل الغد ليه كان بهبات، وبالفعل الغد ليه بجميع الشوارع. العراق مشات اشنو ضرب سكود اسرائيل، ضرب سكود السعوديه، ضرب كانت كتسمى في الوقيته لا كاتريام ارمي دو مون في العراق. والحسن الثاني في هذا الخطاب ديالو قال لنا حنا المغاربه الجيش المغربي كاين تما، ولكن كاين في السعوديه منطقه بالضبط كتسمى الصفانيه. الجيش المغربي غيدافع على السعوديه وما غيدخلش باش انه يحارب العراق او يدافع على الكويت، لان هناك تحالف دولي وما غاديش يخليو العراق وسط الكويت. يعني حنا مشينا
جينا باش ندافعوا على الاخ الاكبر ديالنا اللي هو السعود وسدات مدام هنا حبسه. كلنا تنعرفوا القصه ديال العراق. من بعد 3 شهور وما كامله، بعد بضعه ايام دمر العراق، تحررت الكويت ولا مقابل الغداء، وشفنا بتيتا بتي شويه بشويه رويدا كيف العراق بدا كيتدمر. هذا الانسان هذا ما بغيتش نتكلم بزاف لانه نتكلم على شيء واحد قبل ما نجي للاشياء ديال اللي كنعيشوها اليوم تيعيشوها خوتنا وولادنا والامهات ديالنا. كان هذا الانسان هذا راهم علامه.